السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نكملو تتمة لا كوريكسيون دو دوفوار اللي خدمنا آخر مرة. بالنسبة لي مازال ما شاهد التصحيح ديال التمرين الأول راني حطيت لكم في صندوق الوصف. كنتمنى منكم تحميل الفرد هو الأول وتخدموا عليه، من بعد نشوفوا التصحيح لكي تكون الاستفادة أكثر. ونبداو على بركة الله. عندي واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك ندير واحد لا فونكسيون اف، ها هو التمثيل المبياني ديالها. اذا من خلال التمثيل المبياني نقدر نحدد لا ناتور دو اف. هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون اف اش كتلاحظوا انه il passe par l'origine ديال الروبير. اذا فاش كيكون عندي واحد لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال واحد لا فونكسيون qui passe par l'origine de repère, et de la fonction est une fonction linéaire كتكون واحد الدالة خطية. إذا من التمثيل المبياني نقدر نعرف لا ناتور دو لا فونكسيون. دونك غنقول أنا بويسك la représentation graphique passant par l'origine donc f est une fonction كي غتكون هاد لا فونكسيون هادي قلنا كتكون لا فونكسيون لينيير. إذا حددت لا ناتور ديال لا فونكسيون من خلال لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها. نمرو لا كيسيون بي، بغينا نديتيرمينيو ليماج دو نومبر دو باغ اف، ولكن كيفاش غادي نحددو ليماج دو غرافيكمون، يعني من خلال ميبيان. اش كتلاحظ هنا من خلال الميبيان ها هو هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك. هنا كنلاحظ ان لاكس دي زابسيس كيكونوا فيه لي زيكس و لي زاكس دي زوردوني كتكون فيه ليماج دو اكس. هادي راه ديجا قلناها. اذا عندي العدد لو نومبر دو ليماج ديالو بهاد لا فونكسيون هادي شحال هو 1. اذا غادي ندير هنا اف ديال دو يعني ليماج دو دو ايكال 1. متفقين؟ دابا غادي نمشيو لا كيسيون سي. دابا بغيت نحدد لا فورميل دو اف. بما ان هاد الاف هادي ايتين فونكسيون لينيير، اذا الفورميل جينيرال ديالها كتكتب على هاد الشكل اف دو اكس ايكال ا اكس، بحيث ا هو لو كويفيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. كيفاش غادي نحدد هاد لو كويفيسيون ا؟ كيفاش كنحددوه بهاد العلاقه هادي ا كتساوي اف دو اكس سور اكس. وشحال هي اف دو اكس في هاد الحاله هادي؟ هي اف لي جوج، دونك اف دو سور اكس اللي هي دو هادي نيت. اف لي دو ايكال 1 سور دو، دونك ا ايكال 1 دومي. اذا ا لقيناها كتساوي 1 على جوج. الوغ لا فورميل ديال هاد لا فونكسيون هادي اف دي اكس ايكال، غادي نعوض ا بالقيمه ديالو اللي هي 1 على جوج اكس. دونك هادي هي لا فورميل ديال هاد لا فونكسيون هادي، هاد لا فونكسيون لينيير. هاد الدرس هذا راه بسيط، خاص غير شويه ديال التركيز وان شاء الله يكون خير من هنا لقدام. نتمنى ان شاء الله دوزو هاد الامتحانات ووفقكم
بجميع المواد. ندوزو لابارتي الثانية ديال ليكزارسيس. Soit G une fonction affine telle que l'image de 1 égale moins 1 et l'image de 2 égale 2. Montrez que J de x égale 3x moins 4. خصنا نمونطخيو que J de x égale 3x moins 4. أول معلومة عطاوني قالوا لي أن هاد J هادي فونكسيون أفين. مزيان خصنا نسطر على هادي هي المعلومة الأولى. بما أن J est une fonction affine donc sa formule générale ديالها كتكتب sous la forme J de x égale à x plus b. إذا خصني نحدد A ونحدد B ونقوم بالتعويض ديالهم. كيفاش غادي نحدد A؟ A هو لو كويفيسيون ديال هاد لا فونكسيون أفين. حنا ديجا درنا كيفاش كنحددو لو كويفيسيون دو لا فونكسيون أفين. غادي نحددوها بهاد الطريقة هادي. قلنا A إيكال، بما أنني كنخدم على لا فونكسيون جي نقول هي جي دو إكس أن موان جي دو إكس دو. هاد إكس أن كنهبطو هنا وهاد إكس دو تا هو كنهبطو هنا إيكال. شكون هما هاد إكس أن و إكس دو؟ هما المعطيات ديال المعطيات الثانية ديال التمرين. قلنا جي ان إيكال موان زان جي دو إيكال دو. جي ان هي جي دو إكس ان و جي دو هي جي دو إكس دو ونعوضهم بهاد التعبير هذا. دونك قلنا جي دو إكس ان نقدر نعوضها بجي دو ان ناقص جي دو إكس دو هي جي ديال دو. متفقين؟ ولكن إكس ان إكس ان إكس دو إكس دو، إذا هاد العدد كنهبطو لتحت. إذا أن غادي نهبطها هنا تولي أن موان هاد الجوج هادي تا هي كنهبطها لتحت. وندير الكالكول ديالي دابا وغادي نلقى أ. شحال هي جي دو أن؟ جي ديال أن راه عطاوها ليا هنا إيكال موان زان والجي ديال دو إيكال دو. إذا غادي نعوض جي دو أن بموان زان والجي دو دو غنعوضها بدو. إذا غادي نعوض جي دو أن موان زان والجي دو دو نعوضها بدو وهنا أن موان دو. نحسب موان زان موان دو إيكال موان تخوا أن موان دو إيكال موان زان إيكال تخوا. دونك أ شحال لقينا فيها تخوا. إذا لا فونكسيون غتكتب عندي على هاد الشكل هذا جي دو إكس أ إكس اللي هي تخوا إكس بلس بي. متفقين؟ ودابا غادي نحدد هاد بي هادي. كيفاش كنحدد بي؟ كنخدم عاوتاني بهاد المعطيات، إما كنخدم بهاد المعطى الأول أو بهاد المعطى الثاني بحال. إلا خدمت أنا بهاد المعطى الأول وتلميذ آخر خدم بهاد المعطى الثاني راه غادي يلقى نفس العدد. متفقين؟ إذا قلنا جي دو أن إيكال موان زان ياك، و جي دو إكس. إذا دابا تبع معايا هنا أنا غادي نخدمو بحال شكل ديال المعادلات. عندي جي دو أن غادي نعوض هادي غادي نعوضها هنا بحال جي دو أن إيكال تخوا فوا أن حيت عوضت إكس غادي نعوضها بأن غادي نعوضها حتى هنا. إذا غتولي عندي تلاتة مضروبة في واحد حيت أنا حسبت بحال بغيت نحسب هنا الصورة ديال واحد بهاد لا فونكسيون هادي جي دو أن إيكال تخوا فوا أن بلس بي إيكال هاد موان زان هادي. إذا غادي هنا إلا غادي نحولوه بحال المعادلات موان زان هنا تعطينا تخوا فوا أن هي تخوا نديوها الطرف الآخر كنغير لها الإشارة هي موان تخوا. دونك بي إيكال موان زان موان تخوا إيكال موان كاتر. دونك بي لقينا فيها موان كاتر. فينالمون لا فونكسيون جي دو إكس غتولي عندي على هاد الشكل هذا 3 إكس. هاد بي هادي لقينا شحال كتساوي موان كاتر ها هي. دونك هادي هي لا فونكسيون اللي قالوا لي خصني نبين. دابا نمرو لا كيسيون بي.
déterminer l'antécédent de 0 par J. خصني نفهم شنو هو هاد l'antécédent. l'antécédent تبع معايا هنا مزيان. عندي إكس كيتسمى هو اللي كيتسمى l'antécédent و جي دي إكس كتسمى ليماج. إذا هادي هي لا فونكسيون اللي كتربط ما بين l'antécédent و ليماج. في السؤال هنا ماشي قالوا لي كالكولي ليماج، قال لي كالكولي l'antécédent، يعني خصني نحدد العدد الذي صورته بهاد لا فونكسيون هادي هي زيرو. إذا شنو غادي ندير هنا؟ دونك أنا عطاوني ليماج هي زيرو، وخاصني نحدد شنو خاصني نحدد لانتيسيدون ديالها اش غادي يساوي، يعني شنو هو داك العدد اللي غادي ندير ليه الصورة ديالو وغنلقاها كتساوي صفر. إذا كنجاوب عليها بهاد الطريقة. إذا غادي نحدد، إذا في السؤال خصني نحدد العدد لانتيسيدون اللي غيعطيني ليماج إيكال زيرو. بما أن هاد لانتيسيدون مجهول غادي نسميه إكس. إذا غتولي عندي جي دو إكس إيكال زيرو. إذا غادي نقوم بالحل ديال هاد ليكواسيون هادي. بما أن جي دو إكس إيكال تخوا إكس موان كاطخ غادي نعوض هنا، تولي عندي تخوا إكس موان كاطخ إيكال زيرو. إذا هنا غادي نقوم بحل هاد المعادلة هادي. دونك تخوا إكس إيكال موان كاطخ إيكال كاطخ. إذا إكس égale 4 sur 3. Et dans l'antécédent, donc, l'antécédent de 0 est 1 sur 4. إذا إلا درت الصورة ديال ليماج دو 4 sur 3 بهاد لا فونكسيون جي غنلقاها كتساوي صفر. دابا نمرو آخر سؤال في هاد التمرين هذا. بغيت ندير لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون جي اللي هي فونكسيون افين. بما أن هاد لا فونكسيون هادي باش ندير لها لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها خصني نحدد عندي الصورة ديال ليماج دو ان إيكال موان زان و ليماج دو دو إيكال دو. هادو هما المعطيات باش غادي نقدر نرسم هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك. عندي جي دو ان إيكال موان زان، هادو صور نقدر نحددهم، نقدر نحولهم عفوا إلى إحداثيات. إذا نقدر نسمي هاد النقطة هادي اللي هي أ. دابا تبع معايا الطريقة هادي غتجيك ساهلة. هاد العدد هذا الأول كنحطو هنا في لي زابسيس، والعدد الثاني كنحطو في لي زوردوني. متفقين؟ نفس الشيء بالنسبة للثانية. عندي عاوتاني جي ليماج دو دو إيكال دو. دوك عندي غادي نحولها على شكل إحداثيات، غادي نسميها مثلا نقطة البوان بي. إذا العدد الأول كنكتبو هنا والعدد الثاني كنكتبو هنا. إذا شنو غادي ندير في الروبير؟ غادي نمثل هاد لي بوان هادو، راني مثلتهم هنا. عندي البوان أ لي كوردوني ديالها هو أ ان موان زان، ها هي ان موان زان، ها البوان أ. و بوان بي لي كوردوني ديالها هي دو دو، راني مثلتهم هنا. شنو غندير دابا؟ غادي نقوم بالربط ما بين بوان أ و بوان بي. دونك هادي هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون جي. وهنا غادي نكونو كملنا ليكزارسيس نيميرو 2، ومن بعد غادي نديرو لا كوريكسيون دو ليكزارسيس 3. كنتمنى تكونوا كتستافدوا معنا في هاد القناة هادي، وكنقول لكم من هاد المنبر الله يسهل عليكم في الامتحانات ديالكم.